اللهم يا من على العرش استوى ويا من قدر فهدى وخلق وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا من أمات وأحيا ويا من أضحك وأبكى ويا من أسعد وأشقى ويا من أوجد وأبلى، يا من أنار البصائر ويا من أحيا الضمائر والأفكار، يا من شق البحار وأجرى النهار، يا من أنت المعز ويا من أنت المعيد، يا من رفع وعدل ويا من رفع وخفض، يا إله العالمين، يا راحم المساكين، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصف الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر، يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وما أشرق عليه النهار، لا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوصر من أعطى، أنت الملك لا شريك لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بعزك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد دون حلت النفوس وأخذت بالنواسي ونسخت الآجال وكتبت الآثار، والقلوب لك مفزية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، الخلق خلقك وأنت الله الرؤوف الرحيم، يا من أنت الأول ليس بعدك شيء ويا من أنت الآخر ليس دونك شيء، يا من أنت الأول ليس لك بداية فيه، يا إله العالمين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا من في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي البحر سبيله وفي الجنة رحمته وفي النار عقابه، يا إله العالمين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا من نصب الجبال ويا من رفع السماوات ويا من أجرى الليل والنهار ويا من يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل ويا من يولد الليل في النهار ويولد النهار في الليل ويا من يعز ويذل ويا من يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك ممن يشاء، يا إله العالمين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، إليك ربي فحببنا وفي أنفسنا لك ربي فذللنا وفي أعين الناس فعظمنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى صالح الأخلاق فقومنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا، اللهم زدنا ولا تنقصنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، اللهم اجعلنا من الراشدين.